سلام، أهلا وسهلا فيكم بقناتي Simply Retouched على اليوتيوب. اليوم رح أعرض لكم أول فيديو لإلي، وهو عملية تجديد وتغيير لون كومودينا من اللون البني الخشبي للون الكريمي الأوف وايت. بالبداية عند تجديد أي قطعة أثاث بنحاول نهيئ القطعة بمعالجة الخدوش والعيوب، بس بفيديو اليوم رح ركز بس على عملية التنظيف والصبغ ووضع طبقة الحماية. بفيديوهات القادمة إن شاء الله فرجيكم طرق كيف فينا نعالج العيوب والخدوش. نبدأ مرحلة تنظيف وإحنا بحاجة لوعاء نحط فيه مي، بحاجة لسائل لتنظيف، ليفة وقطعة قماش. نبدأ بعملية التنظيف، بنحط المي بالوعاء ومنضيف له سائل تنظيف. بس قبل ما ننظف صراحة لازم نشيل كل القطع الصلبة أو يعني المقابض، الهاردوير بيقولوا عنها، من قطعة الأثاث، وبعدين نبدأ عملية التنظيف. فأنا هلأ هون عم شيل المقابض، بدنا نحتاج لمفك. ببدأ بالتنظيف بالسطح الخارجي لقطعة الأثاث. صراحة أنا شديت عليها شوي لهاي القطعة لأنها كانت فترة طويلة مخزنة عندي بالكراج، ولأني اشتريتها من واحدة من الفيسبوك ماركت، فكنت حابة أتأكد إنها نظفت كتير منيح، وخصوصاً إنه الدهان ما رح يمسك بقطعة الأثاث إذا في أي شوائب أو أوساخ معلقة فيه، فلازم نتأكد إنها نظفت كتير منيح. بعد ما ننظفها من برا كمان بطلع الدروج وبنظفهم من جوا. حبيت اتأكد انه كل شيء نظيف من برا ومن جوا. بعد ما ننظفها منيح بالصابون، بجيب قطعة قماش وببلها بالمي، بمسح الصابون اللي موجود من جوا ومن برا، بتأكد إنه ما في أي صابون باقي على قطعة الأثاث. بعملها دورة دورتين لحتى أتأكد إنه ما في أي بقايا للصابون. بتركها بعد فترة من التنظيف، بتركها لحالها شوي تنشف، وبعديها ببدأ مرحلة الطلاء. بعد ما نتأكد من نظافة قطعة الأثاث بنبدأ مرحلة الطلاء. أنا هنا عم بستخدم دهان أنيس لون، حكيت عنه شرحت عنه شوي بالفيديو التعريفي الأول. هلأ لأنه الدهان بيكون صار له فترة ما استخدم، فلازم نحركه بعصاية بقطعة خشب، بنحركه بطريقة كتير منيحة لحتى تتفاعل المواد مع بعضها ويعطينا اللون المضبوط للدهان. إذا بتلاحظوا اللون على خضر شوي مايل، مع التحريك المستمر صار اللون المضبوط. هلأ الأفضل لما بدنا نبدأ ندهن إنه نحط شوي من الدهان بصحن بلاستيك أو كرتون. الأفضل بلاستيك مشان ما يغب ما يمتص الدهان. نعمل هيك لحتى الفرشاية إذا توسخت لسبب ما توسخ كل الدهان اللي بعلبة الدهان. فالأفضل إنه إحنا نحط شوي بالصحن ونستخدمه، بس يخلص نرجع نحط بالصحن. اتجاه الفرشاية مش كتير مهم بالمرحلة الأولى من وضع طبقة الدهان. إحنا بنركز على اتجاه الفرشاية عند وضع الطبقة النهائية من الدهان. أما بهاي المرحلة هدفنا هو إحنا نغطي المساحة لسطح الأثاث بشكل كامل، وبعدين نهتم باتجاه الفرشاية. هلأ الدهان الطباشيري خصوصاً ماركة أنيس لون كثيف شوي، فنحتاج لمي. المي ممكن نجيب وعاء صغير نغطس فيه فرشاية وبعدين ناخد الدهان وندهن فيه، أو ممكن نستخدم بخاخة نبخ فيها المي. يعني المي هو صديق الدهن الطباشيري لأنه بيساعدنا أنه إحنا ندهن بسلاسة وبسهولة أكتر، وخصوصاً إذا كان كثيف. فهو باستخدام المي إحنا صراحة بنوفر كمان من الدهان.
بعد ما نخلص من وضع الطبقة الأولى من الدهان بننتظر عليها ساعة ساعتين لنتأكد إنها نشفت تماماً. رح نحتاج ورق السنفرة أو ورق الزجاج يكون رقمه عالي شوي من 220 وطالع. بناخد هذا الورقة الزجاج ومنمررها على الطبقة الأولى للدهان على سطح الأثاث لحتى نروح أي زيادة من الدهان، لأنه أحياناً الدهان لأنه كثيف ممكن يكبتل، فإحنا هيك بنضمن إنه لما نحط الطبقة الثانية من الدهان ما في أي زوائد من الدهان أو كباتيل. هلأ بعد ما نسنفر لازم نجيب فرشاية ناشفة نروح فيها آثار السنفرة، وممكن نجيب قطعة قماش مشبعة بالشمع، ما لقيت لها ترجمة صراحة، اسمها تاك كلوث، مشبعة بالشمع. هاي بتروح الجزيئات الصغيرة من آثار السنفرة. بعد هيك بنبدأ نحط الطبقة الثانية. بتلاحظوا بس نحط الطبقة الثانية من الدهان على الطبقة الخشنة الأولى رح يكون النتيجة أحسن، بلتصق الدهان بشكل أفضل وبيكون السطح ملمسه أحسن، يعني الطبقة ملسة أكتر من الطبقة الأولى. هلأ كمان بالطبقة الثانية أنا ما كتير بيهمني اتجاه الفرشاي، لأنه أنا حاطة ببالي أصلاً إني أنا أضيف طبقة ثالثة، بس بالطبقة الثانية كمان بس بيهمني إني أنا أغطي أكبر مساحة ممكنة من سطح الأثاث، لأنه اتجاه الفرشاي رح ركز عليه بالطبقة الثالثة. بعد ما انتهي من وضع الطبقة الثانية من الدهان بنتظر كمان وقت لتنشف، مرور سريع بورق السنفرة عليها، وببدأ بحط الطبقة الثالثة من الدهان. هلأ عند وضع الطبقة الثالثة من الدهان بحاول قد ما بقدر إني أخفف من علامات الفرشاي على هاي الطبقة، فبخفف من ضغط إيدي على الفرشاي، وبزيد من المي، يعني ببخ مي بزيادة، وبقلل كمان شوي من الدهان. هلأ بعد ما انتهي من وضع الطبقة الثالثة من الدهان على قطعة الأثاث بنتظر ممكن 2-3 وممكن أسبوع لحتى ينشف تماماً الدهان، وبعدين بحط طبقة الحماية. بالنسبة لهاي القطعة أنا استخدمت ماركة بهر شمع خصوصي للأثاث الداخلي. في فرشاي مخصصة لوضع الشمع على قطع الأثاث، هي بتكون مدورة وسميك شوي. منحط كمية يعني منيحة من الشمع على قطعة الأثاث وبفركة يعني بعزم قوي، لحتى أضمن إنه الشمع تغلغل يعني مع الدهان، وبس يتفاعلوا مع بعض بيشكل طبقة حماية لقطعة الأثاث. هلأ الشمع اللي استخدمته لونه شفاف لحتى يحافظ لي على لون القطعة زي ما هو. أما إذا بدي مظهر قديم عتيق للكومودينا فممكن أستخدم شمع لونه غامق داكن كبني أو أسود، ممكن يعطيني هذا المنظر إنها قديمة. في شمع خصوصي للخشب الداخلي للدروج ممكن أستخدمه. هلأ أنا استخدمت ماركة موايز أول. كمان الحلو فيه أنه الخشب بيتجدد لونه، وزي ما بتقولوا بيغذيه، وبنفس الوقت في منهم إلهم روايح حلوة، ريحة ليمون أو برتقان. كمان أنا بعد ما أفركه من جوا بالشمع الطبقة الخارجية أنا بس ما تصورت معي بفركها بقطعة قماش بعد ما خلص من الفرشاي لحتى يعني روح كل شيء زيادة من الشمع على السطح الخارجي. هلأ عبين ما تنشف قطعة الأثاث من الدهان والشمع أخذت المقابض وغيرت لونهم، بخيتهم بلون رصاصي. احتجت اني انا اطلع لبرا لانه البخاخ جوا البيت ما كتير منيح، فالاحسن بحطهم بكرتونه لانه قطع صغيره، وحتى احمي القطع اللي حواليها بحطهم بكرتونه وببخهم. هاي قطتي مليحه الفصيحه، طبعا لازم ندشن قطع الاثاث قبل ما احنا ندشنها. بعد ما أتأكد إنه الدهان نشف على قطعة الأثاث والمقابض برجع المقابض محلهم، فبحتاج لنفك لحتى أتأكد إنه هن يعني تثبتوا منيح،
وبهيك بكون انتهينا من عملية تجديد الكوميدينا ب3 خطوات فقط. الخطوة الأولى التنظيف، الخطوة الثانية الدهان، والخطوة الثالثة وضع طبقة الحماية. إن شاء الله تكونوا استفدتوا من الفيديو. انتظروني كل يوم خميس بفيديو جديد لتجديد قطع الأثاث بطريقة مختلفة. بتمنى لكم يوم سعيد.